واحد من بين اكثر المشاكل اللي كيعانيو منهم الناس اللي هو فقدان الثقة في النفس. ولكن واش عمرك سولتي علاش هذا الشيء كيجينا mais بواحد الشكل علمي؟ من الناحية العلمية، الدماغ ديالنا كيكتسب مجموعة ديال المعلومات من خلال التجارب اللي كيعيش، وباش ما كانوا دوك التجارب سلبية بواحد الشكل اللي كبير وكثير، بحال الفشل المتكرر، الانتقادات اللي كيجيوك من l'entourage ديالك، ديما داك التنمر اللي كيكون داير بك، هادشي كيبني واحد المعتقدات السلبية اللي الدماغ ديالك كيقبلهم و كيولي كيتخيلهم بصح واخا يكونوا كذوب. مع الوقت كيولي عندك واحد الصوت داخلي اللي كيقول لك ما غاديش تصدق ليك، اصلا اللي قبل منك كانوا احسن منك وما طفروش، راه جربتي من قبل وما صدقاتش ليك وانت كتبدا تيق. علماء النفس كيسميو هذه الحالة بالترجمة الحرفية ولا الترجمة العربية المعتقدات السلبية الذاتية. ومن جهة اخرى، ملي كتخاف من الفشل، الدماغ ديالك كتاكتيفا عنده واحد البلاصة اللي كتسمى اللوزه الدماغية، كتولي اكثر نشاط، كتخدم اكثر من القياس. هاد المنطقة هي اللي مسؤولة على الاحساس بالخوف والقلق. باش ما انت كتقبل دوك الافكار، هاد المنطقة كتنشط عندك، كتولي ديما داير لك بحال كنتي واحد stop من ابسط الحوايج اللي ممكن يديرهم انسان عادي، كتولي كتشوفهم انت معقدين وصعب. بحال واحد المثال، انت واحد الانسان اللي كتسافر غير مع عائلتك مع داركم، جا واحد الصيف قال لك صحابك يلا نخرجوا، راه حنا غاديين بينا واحد 4 وانت اللي ناقصنا، ودوك صحابك انت عارفهم ثقة وعمرك تفرقتي معاهم، mais كتجلس بينك وبين راسك لا اما الا تعرضوا لنا الشفاره، تخيل نتجلا، تخيل كذا. ابسط الحوايج اللي ممكن يوقعوا لك نيت مع عائلتك كتولي خايف، سد على راسك، كتولي كتهرب وكتعطي مجموعة ديال الاسباب اللي غير مقنعة اصلا. لكن مع هذا الشيء كامل كاين واحد الخبر اللي زوين، اللي هو انه الدماغ ديالنا عنده واحد القدرة اللي كيسميوها العلماء ديال النفس بالمرونه العصبية، اي انه الدماغ ديالنا عنده واحد القدرة كبيرة على التغيير. العقل كيقدر يعاود يبني المسارات اللي جديدة واللي كتبدل طريقه التفكير ديالك، بمعنى انه كنتي كتخاف من واحد الحاجة، ملي كتدخل لعقلك انه ديك الحاجة راه normal وماشي حاجة اللي خطيرة، انه راه ما كاينش بوادي وراه كذا وراه كذا وراه كذا، و l'entourage كيلعب واحد الدور كبير، الدماغ ديالك اكسبتيها كيف ما اكسبتا في الاول دوك الحوايج اللي négatives، راه يقدر ياكسبتي حتى داكشي اللي positif. mais السؤال كيبقى كيفاش نرجع ديك الثقة في النفس؟ الثقة في النفس كتجي اولا كتحبس المقارنة المستمرة مع الاخرين، اي انا باش نبقى نقارن راسي مع واحد، بغيت ندير واحد الحاجة غادي نديرها لراسي وما غاديش نديرها باش نولي احسن من خونا، او لا باش خونا يشوفني ويقول عليا ويقول عليا. انا بيني وبين راسي خاصني نكون اصلا طايق في راسي باش داك خونا يعطيني الاحترام ديالو. انا ما محترمش الذات ديالي، كيفاش بغيت الاخر يحترمني ويعطيني ديك الثقة اللي اصلا انا ما دايرهاش في راسي. ثاني حاجة، بدا بواحد step اللي صغار وبسط، ماشي انت اصلا كتخاف من واحد الحاجة ولا ما عندكش الثقة في راسك انك دير واحد الحاجة اللي كبيرة او لا واحد الحاجة اللي صغيرة، بغيتي دوز لواحد الحاجة اللي في ال high level، كي درتي ليها الدماغ تاعك اصلا غادي تجي واحد ال erreur، واحد اي تبوكا بعدا ماشي يبقى خدام. رابع حاجة اللي هي باقا تسد عليك بينكم بين راسك، كتبقى تهضر وكتقول هذا غلط درتو، ولكن ماشي هو الفرصة الاخرى ليا، مزيان هاد المرة غلط، المرة الجاية غادي نعاودها، ولكن هاد الغلط اللي درت هاد المرة ما غاديش نعاودو وغادي تنجح، وهي غاده حتى غادي تصدق ليك. عرفتي ديك الساعة القيمة اللي غتعطيها لراسك والاحترام اللي غتعطيه لراسك، واحد الثقة تولي عندك باش ما استسلمتيش. راه كاين اللي غيشوف هاد الحوايج عاديين، mais ثق بيا، انت عندك الثقة بينك وبين راسك، واحد الحاجة اللي زوينة واللي برافو عليك وقليله، ما بقاش عندك كلشي. حيت بنادم ولا دابا ابسط كلمة كضرو في خاطرو. كاين اللي ما يقدرش يجبد التليفون ديالو، اللي ما يقدرش يشد التليفون ديالو بحال هكا ويضحك مع عشرانو، السلام عليكم اللي ماركي مع عشراني وكذا وصور ضحك. علاش صعب؟ ما كاين حتى شي ولد المراة اللي غادي يخليك او اللي يفرض عليك السيطرة ديالو باش انه يضحك عليك. كنجبد التليفون تنصور تنضحك مع عشراني، بنادم كيضحك في اللور، علاش زادني؟ اش نقص ليا؟ راه بنادم اللي كيأثر لك على حياتك ولا كيلعب لك بالثقة ديالك بنفسك، راه مشكل كبير. راه الا مشيتي حتى خسرتي داك ال confiance de soi بينك وبين راسك، راه واحد الحاجة اللي يقدر تشوفها انت عادية، وحنا كنغلطوا ما بين واحد جوج حوايج اللي خايبين بزاف، الحشمة وفقدان الثقة في النفس. كيبان لك بنادم حاني راسو وتيدير بحالك. ايه راه كاين فرق ما بين الاحترام والحشمه وما بين انه بنادم كلاك. انت عندك واحد les compétences اللي عارفهم، ولكن حيتاش ما زاعمش وخايف كتبقى داير بحال هكا وحاني راسك وكتقتل راسك. داكشي علاش وياك ثم وياك تقتل راسك. دير الثقة ديالك في راسك، بدا ب des steps اللي زوينين اللي بساط، خلي صحابك كيتيقوا بك حتى هما، l'entourage ديالك، بدا بوالديك، بين لهم بلي راني قادر وراه ندير، حيت هادشي اللي ما اثرش عليك دابا انت كشاب راه ياثر عليك من هنا لقدام في الخدمة ديالك. ملي غادي تمشيو غتلقاو واحد ال patron اللي متسلط راه غادي تلقى عليك بالبيان. par contre واحد اللي تايق في راسو راه غتبين ال patron ديك بانه خدمتي كنديرها، انت اللي واقف عليا في الاخر، حيت انت اللي غادي تبغي تشد داك ال projet في الاخر تعطيه مثلا لل client. ما تلقاش هاد الكلمة اللي قلت لكم ما ديوش في الاول، راه مخنوق تنطق شي كلمة كاع ما كاينين. داكشي علاش الثقة في النفس هي انت داك الانسان اللي كتوقف قدام المراية. دابا فاش كتوقف قدام المراية وتتشوف كاع تتقاد فرحان، فهمتي، مفتخر بالذات ديالك، هذيك بحد راه ثقة في النفس. داكشي الثقة في النفس كت présenter ك انت كشخص واش تستاهل انني نعطيك واحد القيمة وواحد الاحترام، او لا انني السلام عليكم نتجاهلك حيت ما عندكش الشخصية. هادشي اللي كاين. كان معكم الراضي، فيديو خفيف ظريف، موضوع فهمتي طرقوا لي بزاف تاع الدراري. مرضين ومرضيات، تهلاو.